توصي وتقول له سير لذاك البلاصة ما غيمشي لاش نيشان. والحيوان والبكمه مسكين جا نيشان ووقف هاد. اصبح النور عليكم يا احلى واغلى مشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وهذا الفيديو تلقاكم 5 5 كنتم فرحانين ناشطين مع وليداتكم. لهلا يعطينا ويعطيكم احزان يا اغلى مشاهدين. كيف ما كتشوفوا معايا، جبتكم معايا البادية كيف ما العاده. شوفوا على جو شحال زوين وعلى خضوره وعلى طبيعه، يعني كتشهى النفسية ديال الانسان، كتشهى انك تبقى دائما هنا في العروبيه. المهم شكرا لكم على الكومنتات الغزاله، على الناس اللي كيسولوا فيا علاش غبرتي هذا. والله الا مع هذا الظروف ما كرهتش انني يوميا ندير لكم فيديو، ولكن الغالب الله، يعني الظروف ما كتحتم على الانسان انه ماشي يوميا يوميا. صعب الحال انه يصور او لا. المهم اليوم غادي جبتكم معايا البادية كيف ما العاده. انا فين ما مشيت كنديكم، ما كنسخاش بكم، غنديكم معايا واحد الجولة خفيفة ظريفة تشوفوا بعض شوية د المعاناة ديال الناس ديال الباديه. خليكم معنا اليوم، دوزوا معنا نهار زوين ومشمش وناشط وفرحان كيف ما كتشوفونا دابا. هانتوما هذا هو السي العربة ديالهم، ياك هذه العربة المتنقله دابا باش غادي تديو لنا هذا الشيء هذا. دابا كيلبسوه، هانت شو كيلبسوا اللباس التقليدي ديالهم. لا اكرم حشومه. ها انتم دابا غادي تحلسوا، حلسوا، سربي راسك وانت كدير لنا داكشي الاليب، سربي هكاك، يلا حلسوا سربي راسك. هذا هو مسكين العوين ديالهم هنا في الباديه، الله يخليه ليهم، هذا هو اليد اليمنى ديالهم. عرفتي دابا لما كانش هذا راه تمام، تقد انت تهز هادشي هذا كامل، هاد الزرع هذا كامل. غلبنا هادشي ما قديناش نهزو انا وياه. شوفوا كرتنا حالتنا، حالتي ما هي حالة. المهم ماشي مشكل، العربية هي هذيك. خليكم معانا دابا، ولدي راه شاد. انت شنو؟ انت اللي غتسوقو؟ اي شوف انت اللي غتسوقو. يلا وجر جر جر العود، يلا جر جر، هذا هو العود ديالك، يلا جر. يا الخواف خايف، لا ما تخافش. يلا خليكم معنا، زيدوا معنا، يلا زيدوا. ودابا شوفوا شوفوا الله على مشي وعلى شميشه. شوف سي اكرم، شوف شوف، هذا راه ولد عمتي تا هو. المهم هاد المرة يبان معايا، كل مرة نوريكم واحد. نقول لهم مرحبا بكم في عربيتنا. دابا حنا غادا معاه، راني دايرة له القلق. المهم انا فين ما مشيت وليت مبرزيطه، خلاتها سميرة، فين ما مشيت دايرة ال chantage. ضروري خصني نبحث لكم على الفيديوهات فين نوريكم داكشي الزوين اللي كيعجبكم ديال الطبيعة والباديه. عرفتوا على اجواء، شوفوا شوفوا الخضوره تبارك الله، شوف الله، عرفتوا حق الله لان النفسانيه الانسان كيرتاح. واكرم شوفوا العريس، bye bye، دير bye bye. كي جاتك الركبة؟ واعرة. واعرة، انت واعر ومسكين، راك معذب هذا السيد هذا، راك تقلتي عليه ولا لا؟ زوينة زوينه. شنو؟ لا لا راه جديده. المهم عرفتوا هاد الخريجه هذه زوينة والشميشه مشمشه. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه الشميشه ضاربه لنا في وجهنا. اللي ولد عمتي هاد الحمير هذا راه عارف الطريق، كيمشي بوحديته، غير خمنا اكرم وغيمشي، غير خمنا. ها انت ها راه عارف هو الطريق، غيتبعك بوحدو. ها شو حنا غاديين هو تابعنا، ها هذا راه حافظ الطريق. مثلا دابا هادي راه عقبه هنايا شوية مسكين بحرا طالع كينهج، ياك حنا طالعين كنهجو. ولد عمتي عساك هو عقبه. ولد عمتي راه شوفوا حشومي، راه بحرا كيطلق واحد الكلمه. دابا خصك تهضر تطلق مع الناس باش المعجبين. انتم راه عندنا الزين زين والجمال والتبوكيصه، بلا ما نعاود لكم. ولدي كيقول له جري، صحاب له راه حنا في السباق، وراه مسكين بحرا جاي. شو وقف يروح، عيا عيا مسكين. والله الا لا عيا، هادي راه عقبه، حتى حنا طالعين عرفتي وسخفاني، ما قادينش نزيدو، والله ما قادين. شوفوا شوفوا على المنظر، شوفوا الطبيعه، شوفوا الخضوره. عرفتي شحال كنفرح فاش كنكون هنا في العربيه، ما نعاود لكمش. شوفوا شوفوا فين ما مشيتو الخضوره تبارك الله والطبيعه. شوف حنا سخفنا، عرفتي القلب سكتنا والله العظيم العظيم. صافي ما بقاليش انا نجي بعد معاناة. سبحان الله داك الحمير عارف الطريق وسبقنا، شو هو راه قبل منا سبقنا ووقف في البلاصة. سبحان الله جالسين غيطحنوا. دابا راكم تسمعوا الصداع ديال الماكينة وداك الشيء. عرفتي وقف في البلاصة كيساين مسكين نوبتو، زعما سبحان الله. وصافي بنادم بنادم توصية وتقول له سير لذاك البلاصة ما غيمشي لاش نيشان. والحيوان والبكمه مسكين جا نيشان ووقف في هاد البليصه، ها هو كيسايننا. ها انتوما وحنا دابا رحنا وصلنا للرحى، ها هو الصداع راكم تسمعوه. سي اكرم دابا اكرم غيهز داك الزرع انت وياه. وانا نوريكم الرحى التقليدية ديالهم كي دايرة. هذه اللي وريتكم قبيلة، هذه راه ماشي ديال الزرع، هذه راه ديال الشعير. ها انتم راه يبان لكم واحد شوية الشعير راه مازال. هذه كيطحنوا فيها الشعير، كيخلطوه مع العلف، كيعطيوه للكسيبه. وهذه هي الماكينة ديال هنا، غيخرج لنا الطحين ديالنا ياك. صافي راه دار دابا الخنيشات وجدهم. هادو بجوج غيعطيو الطحين ياك، هادوك الخناشي بجوج غيعطيو فيهم الطحين. والحمراء ولا شنو فين كتكون؟ يلا وريني دابا. انا بغيت نكتشف، بغيت نعرف الزرع. ها هو كتكبوه هنايا. مساكن راه كيضربوا تماره هنايا. والله الا هاد الولد هذا لقينا يعني بوحديته وضارب تماره، وكيوليو حالتهم بالطحين. ولكن رزق الحلال صعيب ياك اخويا. كاين الراجل راه كيلفس، ما مشى خصو يدمر، ضروري خصو يضرب تماره. العيب ماشي في تماره، العيب هو يكون جالس وتاكل على وحدين اخرين. ها انتم هذه هي الماكينة ديال الزرع. هو غيورينا كل حاجة في بلاصتها. انا راه ما عارفاش، لو وريتكم غنكذب عليكم. هذه علاش كتعقدها هكا؟ عرفناها لاش نتقبها شوية، كيكونوا الخنيشات. باش ما يخرجش. بصح عندك الحق. السنينات فين كيربطها كيزير. هذه هي الحمراء. هذيك تما اللي غتعطينا الحمراء. هذا الطحين ديال الخبز، وهذا داك الصافي ديال الملاوي. اللي بغى يدير النخاله. كدوز بوحدي ساكن. دابا هاد la machine هادي كتصفي هي راسها اوتوماتيك، كل حاجة بوحديتها. زي كتغلب. دابا كيتشد هنا، كيطلع في هاد السور هنايا. ويبقى يصيفط. الزرع من هنايا وكيتسحن على واحد المواسه هنا. شايف المواسه؟ يعني كل طبقه. هاد المواس هادو جوج، هادي فيها جوج وهادي فيها جوج وهادي فيها جوج. ملي حنا كنبركو على هادو يتغيروا المواس، هادي كتطحن شوية وهادي شوية وهادي شوية، عاد كيدوز في هاد القوة هنايا. شايف؟ شفتو. عاد كيطلع بواحد الساسو اخر، عاد كيتمشي. عاد كيمشي يتصفى لهيه وكيتعطى في الخناشي. ها هو داك الغريب اللي هنايا. هما هادوك راهم اللي دايرينهم بحالهم تقريبا، هما هادوك نيشان. كنحيدو هادوك، كنديهم نطويهم. وكتجيب عاوتاني وحدين اخرين. صافي اخويا. الاخر فيهم غير واحد العلو كبير وكدور واحد الشيزه. كتصفي. قوة الريح والدوران. كتمشي لهنا. وداك الشيء كيجي هنا. والطحين والحمراء. هذا غلبان شوية واسع كيهبط الدقاقه، هذا ما بينه وبين كيهبط الطحين، هذا ميت كيهبط غير. شكرا اخويا على هاد المعلومات، الله يرحم الوالدين اخويا. ودابا غيديرها marche الماكينة وغنجيو نشوفوا هاد الزرع هذا. سير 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 سير. الكره كنشعلوها باش ملي كيسالي الزرع كتولي تشعل هي الراس، هذيك راه ما بقاش. لان ما بقاش الزرع. قال لكم هاد البوله هادي كيشعلها باش ملي كتسالي بالطحين ما كيبقاش الزرع. هادي ديال التكريصه ياك؟ هي ديال الدقاق. هادي هذا الطحين. هذا الطحين ديال الخبز العجينه. وهذا كيجي بالله. هذا كيكون رطب بزاف، هذا بحال كتشوف. كيجي بحال ال force. هذا هو ال force ديال الملاوي. ديال الزرع ديال هذا هو ال force ديال الزرع. ها انتم شفتوا كيف كيجي رطاب. وهذا الطحين ديال الخبز كيجي شوية حاجة هو زوين. هذا كيعجبني حتى انايا. هذا على المعدة. المعدة. هذا مخلط بالنسبة للناس اللي مرضين بالمعدة. ودابا صافي. المهم راه قبيلة ما لقيتش كندير نشرح لكم مزيان، ولكن السيد راه كان كيوري زعما الزرع اللي صافي والزرع اللي مخلط بالنخاله ديالو على حساب المعدة. المهم كل حاجة وريناها لكم، نتمناو تكونوا استفدتم معنا وسمعتونا مزيان، لحقاش بحكم الصداع في الماكينة بحال المطحنه ديال الزرع كيكون الصداع ما كيبانش هادشي مزيان. ودابا راه دار هادشي كامل هنايا باش توزنوا ياك. ما كتوزنوش باش كيجيبوه حتى كطحنوه. كلها وكيفاش كيما ياك. عجبك. المهم هذا السيد اللي مقابل هنايا الرحى ديال الزرع راه شايب قبل الوقت، هو راه مازال صغير، مازال jeune، c'est très gentil، ولكن هو راه شايب مسكين قبل الوقت. طرد الخبز صعيب. انتم كنضحك معاه، ماشي زعما شايب. الزرع زعما شوفوا كيرد له حالته البيوضه ديال الطحين وداك الشيء. شو العمل عباده اخويا، الله يعاونك على صحتك وعلى مينتك، ولا كانوا عندك شي وليدات الله يسهل عليك. ثالثة دابا 74 كيلو بشحال جات؟ شحال كطحنوا الكيلو؟ 5 ريال الكيلو، 70 كيلو 350 و4 درهم هي 370. ولي الرخا غير اللي ما بغاش يطحن. ودابا راه جايب العربة ديالو ولد عمتي، زيد زيد جرو. هذه هي العربة المتنقله مسكينه اللي ضاربه معنا تماره. المهم حقيقة الله اي حاجة فيها تماره، حتى حاجة ما كتجيب الساهل. واخيرا سخفنا، عرفتي والله العظيم لا سكتنا القلب. انت سخفتي ولا ما سخفتيش يا بلال؟ والله الا لا سخفنا. حسن عوانة مسكين، هو جايهز 80 كيلو، يعني راه والله الا لا باز عليك. زيد ويلي ويلي، لا حاله، وقف وقف، زيد زيد زيد. شوفوا انتم من السروال، دور دور نشوف، دور شوف شوفوا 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 شوفوا، والله تتقولوا له هو اللي طحنا الزرع. ودابا شوفوا منين جينا من الرحى، عرفتوا راه شتو داك تماره د الرحى، جيت لقيت مينا وواحد المراة جالسين كيخبزوا انتم الفرارين التقليدي. هذا راه ماشي د المسيره، هذا بو يد وقيلا ولا بو جنب ولا ما عرفتش كيقولوا له. شنو كتقولوا هاد الفراج؟ بو جنب ياك امينه؟ وانت امينه جالسة كتشمش، عجبتك العربيه؟ ها انتم شوفوا شوفوا راه طرح لنا الخبيز، وشوفوا الخبيز تبارك الله. انتم اللي غايقول لك الناس ديال الشيكي وداك الشيء، ما عندنا ما نديرو بكم في هذا الفيديو عربي على حقه وطريقه. هذا الخبز اللذة ديالو واخا تجيبوهم pâtisserie، احسن pâtisserie في العالم ما تلقاوش بحال هاد اللذة هذا الخبز هذا من الامريكان. امينه كاع اختي شوفي لا يخطي لنا العربيه، والله يخلي لنا العربيه. ضروري اي حاجة تقليدية فيها اللذة. مينه شويتينا شي دنيجلات شي فليفلات وجه الله. مينا شوفوا مينا راه الحب ديالها زعلوكه، خلاتها سميره، قالت لك سميرة في اي دار مغربية انت تلقى تكتوكه تكتوكه وانت زعلوكه. شنو درتي لنا، الدنجله ولا فلفله؟ نديرو فلفله. ودخلي تصاوبيها ولا غا شويتيها وجالسه تشمشي؟ خلاص. وزيد اجي اكل. عرفت طلعنا للسطح، درنا واحد الجليسه راه تبان لكم، غنجلسوا تما كاينه غنتغداو جليسه 5 5 بلا ما نعاود لكم. عرفتوا واحد المنظر عندهم هنا في السطح غزال، شو ما شاء الله على مسجد حداهم، شو شو شو، شو. تبارك الله على مسجد، عرفتي مسجد كبير جاي قبل الدار ديال بنت عمتي. هانتوما زوين، راه مازال ما حلوة، مازال ما بداو فيه، مازال ما بداو فيه، غادي يحلوه يمكن حتى لهاد رمضان هذا ان شاء الله. المهم الشميشه والجليسه زوينة والسطح زوين، هنا غنتغداو. ايوا شوفوا على شميشه هانتوما وشليضه ديالنا، الشليضه ديالنا كلشي على زعلوك. ها زعلوك اللي صوبت لنا مينه، شفتوه؟ وهذا زعلوك اللي شوات لنا في الفران على برا. واكرم جايب الخبيز، برافو ولدي جايب الخبيز غزال. والزويتينات كلشي على الزويتينات. يلا ستف ستف معايا الحبيب ديالي، ستف الله يعطيك الرضا، برافو اكرم. يلا يلا يلا، وهذا الطبيسيل ديالنا، المريقه ديالنا ها هي. مهم على قد الحال غديوتنا البساطه. ودابا غنقول لكم bye bye عليكم، دابا وقت القص السريط والمريض حتى شي ما يشيط، دابا غادي ناكلو وبصحه ونفع علينا. شكرا لكم، bye bye عليكم.